مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. إن فهم ومعرفة السمات الشخصية للآخرين يساعدنا على التعامل معهم، ولكل أحد منا هذه الصفات والسمات لها معنى ودلالة في شخصيتنا. ولذلك نحن نقدم لكم اليوم معنى وصفات اسم ستار. معنى اسم ستار: ستار اسم علم مذكر عربي، وهو بصيغة فعل المبالغة من الفعل سترة أي غطى وحجب، معناه كثير الستر ومن يغطي عيوب الآخرين، كاتم الأسرار ومخفيها. وإذا عرف بآل التعريف صار من صفات الله تعالى الستار، وهو الكثير الستر لعيوب عباده، ويمكن التسمية به بالإضافة عبد الستار. صفات حامل هذا الاسم: إنسان هادئ ومسالم، لا يحب العنف، قليل الكلام، طويل الصمت، شديد الذكاء، متواضع مع الناس، لكنه يحب التميز في أسلوب تصرفه ونمط عيشه، يحب وضع كل شيء في مكانه الصحيح ويكره الفوضى. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم ستار؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.